Well, this is me, Ms. Hadi Mayat. I'm teaching English for more than 14 years till now, and I'm teaching nowadays at Al-Aqsa University, the course Headway, okay? And this is the 6th lecture. So today's lecture will be mainly about Unit 3, okay? Unit 3. طبعا الوحدة هذه 3 اللي راح أشرحها اليوم مش داخلة في الامتحان النصفي، بس أكيد داخلة في النهائي. فأنت لازم تهتمينها يعني، وحيكون عليها واجب الأسبوع القادم إن شاء الله، مش الأسبوع هذا، أريحكم أسبوع، بس ناخذ واجب قبل النصفي، حناخذ واجب في وحدة 3 قبل النصفي إن شاء الله. نبدأ هنا. So mainly today's lecture will be about reading of Unit 3. I will only explain the first and second pages of Unit 3. Let's see. Today mainly we are going to talk about Van Gogh. Van Gogh, he's a painter. Okay, he's a painter. He's a famous painter. He was born in Holland, and he was only famous after he died. اوكي، هو رسام هولندي مشهور جدا، لوحاته بتتباع بملايين الدولارات، لكن انشهر بعد ما مات. حنعرف اليوم كل قطعة رائعة، القطعة عن هذا الشخص، يعني قطعة رائعة، يعني حزينة جدا بس رائعة جدا. now open your book page 22. Open your book page 22, and we are going to take the reading section mainly about past tenses and used to. فاحنا مش هنشرح اليوم محاضرة عن الجرامر، بس حتكون عن القطعة اللي موجودة في أول صفحتين، بس عن القطعة الموجودة في أول صفحتين، لأنها بدها تديني مدخل عن الجرامر تبع الوحدة هذه اللي هو كله هيكون عن الباست. فهناخذ الباست سيمبل والباست كونتينيوس والباست بيرفكت، يعني كله عن الباست في الوحدة هاي. وحنتعلم عن used to متى نستخدمها برضه في الماضي، عادة كنت تعمليها بالماضي، لكن يأتي بعد used to مجرد. هذا كله هناخده إيش المحاضرة القادمة. فمحاضرة اليوم بس حتكون نحكي مين فان كوغ والقطعة اللي عليه. القطعة رائعة، حلو كتير إنها تيجي في الامتحان النهائي، فمهمة جدا هذه القطعة. What do you know about him؟ بقول لك هذه الصورة اللي أنا عرضت لك إياها. عمرك سمعتي عن فان كوغ؟ What do you know about him؟ ماذا تعرفين عنه؟ Was he happy؟ كان سعيد في حياته؟ Was he successful؟ كان ناجح في حياته؟ هنعرف. فهنا بقول لك اصنعي سؤالا. يلا نبدأ نصنع سؤالا. Where was he born؟ What فراغ جوب. Why؟ Which؟ أعطيتكم أنا معاني الأسئلة، مفكرينها لما قلنا what يعني ما، هو يعني من، where يعني وين، when يعني ما. هي عندك هنا. what يعني ما، هو يعني من، where يعني وين، when بالضبط، when يعني متى، why لماذا، which أيتها. again what يعني ما، هو يعني من، where يعني وين، when مش موجودة when يعني متى، why لماذا، which أيتها. again what يعني ما، هو يعني من، where يعني وين، when بس مش موجودة when يعني متى، why لماذا، which أيتها. زي اسمك تصمي راس السؤال ومعناه، زي اسمك تصمي راس السؤال ومعناه، ولا مش هتعرفي ترجمي الأسئلة، ومش هتعرفي تحلي سؤال القطعة في امتحان النص ولا امتحان النهائي. فلو الشريحة اللي أنا في محاضرة رقم 3 اللي شرحت فيها راس السؤال ومعانيهم تحفظيهم زي اسمك. فهنا بقول لك اصنعي سؤالا على البيانات اللي عندك هنا. Van Gogh was born in 1853. He was a young man. He worked in London. He was dismissed. He committed a suicide. Many famous artists. الحين هشرح هذا الكلام. بقول لك اصنع على هذه الجمل الأسئلة هاي. فقبل ما ناخدها نشوف كيف بنصنع السؤال. احنا اتفقنا في البريزنت سمبل تبع محاضرة رقم 3 محاضرة رقم 4 كيف بنصنع راس السؤال. اتفقنا الوجوه هذه قلنا نحفظها. الام، فعل مساعد، فاعل، فعل عادي. الام هي دائما راس السؤال، سواء من عيلة ها واولادها او من عيلة الدبليو اتش. وات يعني ما، هو يعني من واولادهم، او من عيلة هاو، يا اما من عيلة الدبليو اتش يا اما من عيلة هاو. هذه دائما بتكون بتمثل انها الام اللي هي راس السؤال. اذا الوجه الاحمر هذا بيمثل ام السؤال، يعني راس السؤال. يعني ايش؟ يعني كلمة وات، يعني وات، هو، وير، وين، واي،
أو how أولادها how old how many how long how far how much how often how are you كلياتها إيش بتمثل الأمر. الفعل المساعد اللي هو اتفقنا من الأفعال المساعدة اللي هي من عائلة بي وأولادها أم is are was were وبين، أو have وأولادها have وhas والماضي تبعها had وهاد، أو do وأولادها do did does. هذا هو الفعل المساعد. أو فعل مساعد بيكون من عائلة المودلز، من عائلة المودلز لما قلنا إلى أغنية خاصة فيها المودلز اللي هي will would shall should can could may might must had to. هدول العيال كلهم بنحطهم هنا كفعل مساعد بنسميهم auxiliary verbs فعل مساعد. بعد إذا هي ترتيب السؤال. الأم علمتكم إياها من عيلة WH أو من أولادها. الفعل المساعد سواء من عيلة بي أو من عيلة دو أو من عيلة هاف أو المودلز. الفاعل إذا الأم فعل مساعد فاعل، أحفظ أم ثم مساعد ثم فاعل ثم الفعل العادي. الفعل العادي أو المين فيرب أو الفول فيرب. المين فيرب أو الفول فيرب. أوكي زي eat زي park زي leave زي arrive. فيا إما بيجيك فعل عادي أو ما تبقى من الجملة، يعني من غير فعل بتلاقي بس مساعد وما تبقى حسب. شفنا كيف تصنيفة السؤال. هذه الوجوه تحفظيها. راس الفعل المساعد فاعل فعل عادي. question word auxiliary subject main verb مش infinitive main verb. question word auxiliary subject main verb. زي فنيجي نحل الأسئلة اللي عندكم في صفحة 22 حسب البيانات المكتوبة. where was he born أين ولد. what was his job ما مهنته. what هذا كله عن فان كوغ اللي هو هذا اللي هو. كل هذه الأسئلة عن فان كوغ. الحين هنعرف إجاباتها كمان مرة. إيش السؤال بيقول؟ هي الأم شايفة كيف بعدين الفعل المساعد بعدين الفعل بعدين الفعل العادي، أو الأم وفعل مساعد وما تبقى هذا مش فعل. الأم فعل مساعد وفاعل الهيز جوب وما تبقى الفاعل وما تبقى. نكمل نعيد الأسئلة. فالأجوبة تبع صفحة 22 زي هيك مكتوبة. What was he where was he born أين ولد. What was his job ما مهنته. Why he was dismissed لماذا طرد. Why did he try to commit suicide لماذا حاول الانتحار. Which artists did he meet من الفنانون الذين إيش قابلهم. What was he doing when he met them شو كان يسوي لما قابل هذول الفنانين. Who من عشان كده ضروري نعرف معنى الأسئلة ولا عمرك هتعرف تجاوب أسئلة القطعة ولا عمرك. Who من. Who came to live with him من جاء ليعيش معه. Where يعني وين. Where did they first meet وين قابلهم أول مرة. What يعني ما. What was he carrying ماذا كان يحمل. Why لماذا. Why did he cut off part of his ear لماذا قطع جزءا من أذنه. Which paintings were he completed there وأيتها لوحات أو رسمات أكملها هناك. What يعني ما. What was he doing when he shot himself ماذا كان يفعل عندما shot himself عندما إيه يعني طخ حاله. Why did he shoot himself لماذا طخ حاله لماذا أطلق النار على نفسه. Where يعني وين. Where was he buried وأين دفن. Why didn't he have any money ولماذا لم يكون ما كانش معه مصاري بالمرة. شوف هذا اللي انباعت لوحاته ملايين الدولارات ما كانش معه مصاري وهو انشهر بعد ما مات. افتحي صفحة 23 وهاي القطعة يلا. Van Gogh the genius unrecognized in his own lifetime العبقري الذي لم يعرف عنه أحد شيء في خلال حياته. He was born in Brabant in Netherlands في هولندا in 18 دائما السنوات بنقراها بنقسم من النص بنقرا الرقمين هذول لحال الرقمين اللي هذول لحال. In 1853 as a young man he worked as an art dealer وكان يشتغل كبياع الرسمات in London and Paris. He was dismissed وطرد from his job because he had argued with customers about an art. طبعا اللي خلاه انطرد انه هو ايش تقاتل مع الزبون الزباين اللي بتيجي تشتري الرسمات فطردوه. In 1881 he tried to commit a suicide وحاول ينتحر. Why? He was depressed كان مكتئب because he had fallen in love
with his cousin. حب بنت عمه لي بنت خاله but she had rejected him. رفضته. In 1886 he went to Paris to study art. راح على بعد ما انطرد وكان بده ينتحر لأنه ما حبتوش راح ايش يدرس في الفن. While he was studying that he met Degas, Passaro and Seurat. هدول فنانين عظماء. مونيت and رينيو هدول فنانين عظماء. قابلهم لما راح يدرس art في باريس. الرسم في باريس أو الفن في باريس. After 2 years in Paris, Van Gogh went to live in Arles in the south of France. سافر على فرنسا بعد ما خلص دراسة الرسم الفنون. His friend and fellow painter Gouin هو كان صديقه الوحيد who had met in Paris. قابله في باريس came to join him وإيش وانضم له. The two men settled down in Arles في فرنسا but there was a lot of tension between them. هو هذا فان كوغ عقله بصر كيف يعني حتى صاحبه إيه ما تحملوش. He used to drink heavily. كان يشرب كتير هذا الرسام. They quarreled furiously. فتقاتل معاه جوين صاحبه تقاتل معه لأنه كتير كان بيشرب هذا فان كوغ. Mainly about the nature of art. كانت معظم مشاكلهم عن طبيعة الفن يعني طبيعة الفن. One evening in 1888 Van Gogh left the house carrying a razor blade. شيء razor blade شفرة. غادر المنزل وكان معاه شفرة في هذا الوقت. He had been drinking وكان شارب سكران على آخره. And he had an argument with Gouin وتقاتل مع صاحبه Gouin. He cut off his ear. قطع دانه. لا حول ولا قوة إلا بالله. After this he had moved to voluntary لحاله غادر المكان to asylum in an asylum for the insane يعني ودوه على مكان للناس المجانين يعني في Provence اسمه المكان للمجانين وللعقد النفسية. He used to wake up at 6 morning. كان يصحى كل يوم على 6 الصبح and go out to paint. يطلع برا في الحديقة يرسم. It was here in the last 2 years of his life that many of his most famous paintings were completed. في هذه مصحة المجانين آخر 2 في حياته رسم كل الرسمات اللي اشتهرت بعد ذلك وأصبحت تباع بملايين الدولارات. رسمهم هو في المصحة النفسية. These included وكانت منهن Starlight هاي رسمها في المصحة النفسية وهاي اسمها Erases Painting عن الزهرة هذا نوع اسم الزهرة وهاي Self Portrait Without Beard رسم حاله بدون لحية Self Portrait Without Beard بدون لحية. هدول أشهر 3 رسمات له وهي اللي شهرته. هي اللي إيش؟ هي اللي شهرته. Starry Night ليلة النجوم Irises هذا نوع من أنواع الورود and Self Portrait Without Beard راسم حاله بدون لحية. آخر فقرتين في الصفحة 23. In 1890 he lived in warm south and عاش في هذه الواحة قريب من هذه الواحة. Here he continued working despite his growing depression. ضله يرسم رغم إنه يعني الاكتئاب بيزيد عنده ما تعالجش. It was while he was painting outside مرة من المرات وهو بيرسم برا he shot himself in the chest يعني إيش قتل حاله في صدره أطلق النار على نفسه في صدره. 2 days later he died. يومين ومات. He was buried in cemetery in Avers واندفن في Avers. When he died عندما مات he had no money ما كانش معاه مصاري ما شاء الله عليه because he had only sold one of his paintings فلم يبيع إلا واحدة فقط من لوحاته اسمها The Red Vineyard اللي هي هذه اللوحة. هي اللوحة الوحيدة اللي باعها ب700 فرنك. 700 فرنك يعني زي ما نقول باعها ب10 شيكل كأني زي ما نقول هيك باعها ب10 شيكل. هذه الحاجة الوحيدة اللي باعها في حياته. طبعا in his entire life هي هذه اللوحة الوحيدة اللي باعها في كل حياته. his sister له بس sister له أخته يعني أخته مش من أبوه يعني مش sister من أخته من أبوه. أخته مش من أبوه أمه يعني من أب لحال أو من أمه لحالها. took his collection إنه to هولندا أخذت كل الرسمات اللي رسمهن اللي كان رسمهن في حياته بعد ما مات ودتهم على هولندا where his work was published. في هولندا انشهر
انشهرت رسماته. he was instantly recognized as genius. وكان بعدها من هذا الوقت بيعتبروه رسام عبقري. فهذه اللوحة باعت بملايين الدولارات، وهذه بملايين الدولارات، وهذه بملايين الدولارات، أما هو ما باعش في حياته إلا هذه ب10 شيكل. فنيجي على الأسئلة حسب القطعة اللي أنا قرأت لكم إياها. where was he born؟ أين ولد؟ in Brabant in Netherlands. يعني لو جبت لك القطعة هذه في الامتحان، هي الأسئلة هذه هي الإجابات. what was his job؟ ما كانت مهنته. he worked as an art dealer. why was he dismissed؟ ليش انطرد؟ because he had an argument with customer. تقاتل مع الزبون. why did he try to commit suicide؟ ليش حاول الانتحار؟ because he fell in love with his cousin and she rejected him. حب بنت عمه ورفضته. what artists he meet؟ مين الفنانين اللي قابلهم؟ ديغاس وباسيريكو وسورات ورينيو ومونيت والى اخره. هذول ايش؟ طبعا مكتوب بالقطعه الاجابه، يعني مش من مخك انت حتجاوبي، مكتوبه القطعه الاجابات. what was he doing when he met them؟ شو كان يسوي؟ he was studying art. كان زيهم يدرس الفنون. who came to live with him؟ مين اجى، مين اللي تحمل عقلاته واجى يعيش معاه؟ كان صاحبه اسمه جوين. where did they first meet؟ وين تقابلوا؟ في الأول تقابلوا في باريس في فرنسا. what was he carrying؟ لما هو قابله وتقاتلوا كان carry a razor blade. razor blade يعني شفرة. why did he cut off؟ ليش قطع دانه؟ because he'd been drinking. كان شارب and he had argument with Gwen. كان إيش؟ بالضبط كان متقاتل مع صاحبه. which painting؟ أيتها لوحات completed there؟ starry night لوحة النجوم، ليلة النجوم، وإيريسز نوع من أنواع الورود هذه، وسيلف portrait without beard لوحة إله بدون لحية. what was he doing when he shot himself؟ شو كان يسوي لما قتل حاله؟ he was painting. كان برسم والله. why did he shoot himself؟ طب ليش قتل حاله؟ because he was depressed. ما تعالجش، ضله مكتئب. where was he buried؟ وأين دفن؟ in Avers. in Avers. why didn't he have any money؟ ليش ما كانش معه مصاري؟ because he sold only one of his painting ب700 فرنك، يعني حوالي 10 شيكل. طيب برضه في صفحة 23 في عندك هذا ملوش علاقة بالقطعة هذه، بس بدنا يقول لنا عن كيف ننطق الأفعال. كيف ننطق الأفعال؟ بقول لك صحيح كل هذه الأفعال تنتهي بإيدي، هدول الأفعال كلها تنتهي بإيدي، لكن مش كلها بنقرأها إيدي. فدسمست بقرأها، أما tried بقرأها، rejected بقرأها. فت د إد، ت د إد. worked tried rejected، مع إنه ما آخرها إيدي وآخرها إيدي وآخرها إيدي، لكن اللفظ مختلف. فالسؤال زيك ممكن يجينا مثلا odd one out، مثلا worked dismissed published tried، كلهن أفعال وكلهن ماضي. شو اللي اختلف؟ النطق اللي اختلف. أو worked dismissed published rejected، كلهن أفعال وكلهن ماضي، بس اللفظ اختلف. هذا بالت ت، هذا إد. نسمعها، خلنا نسمع عندي. يلا. هذا لسه بدي أفتح عليه أنا. 3.4 ثواني أفتح عليه. 3.4 سطح المكتب. أنا كنت مجهزاه، يلا مش مشكلة. 3.4 3.4 3.4 أيوه. طيب بس خلنا نتأكد إنه الساوند مشاركين الساوند. مشاركين الساوند. نسمعه يلا. Tips Group 3.4. طلع كيف بدي أقرأهم. ت worked, worked dismissed, dismissed published, published D. tried, tried quarrelled, quarreled moved, moved continued, continued died, died recognized, recognized Id. rejected, rejected completed, completed. تمام.
Tape script 3.4. لا بدناش يعيد، بدناش يعيد، بس بدنا نشوف معانيهم. يعني هدول الأفعال اللي كانوا موجودين في القطعة اللي قرأتها. dismissed يعني طرد، tried حاول، rejected رفض أو رفض، quarreled تقاتل، move تحرك أو انتقل من مكان لمكان، completed أكمل، continued برضو معناها أكمل، died مات، published نشر، recognized عرف أو عرف. تمام؟ هذا بس ما بكفينا هيك الصفحتين هذول من وحدة 3. بديش أكتر عليكم عشان عندكم امتحانات نصفية. انتظري مني واجب إن شاء الله يوم كمان يومين إن شاء الله. انتظروا مني واجبات إن شاء الله. بتتابع الموديل، هذه مادة إلكترونية، الله يرضى عليكم، مادة إلكترونية مفروض يوميا تفتح الموديل تشوفي إيش نازل، يوميا تفتح الموديل تشوفي إيش نازل، مش أنزل الواجب أسبوع وبعد أسبوع تقولي لي ما كناش نعرف. لا، فيش عرسمة ما كناش نعرف. آخر أسبوع أنا أراعي فيه في الواجبات، بعد هيك بتتأخر بالتسليم تحلمش بعلامة كاملة، على طول خصم علامتين، نص العلامة هتروح عليها حتى لو كل جواباتها صح. فبتلتزمي بموعد التسليم، حقبل منك إنه الواجب سلمتيه متأخر بس حتنخصمي حتى لو مجاوبة صح. اتفقنا؟ يلا see you. bye. stop recording. stop recording.